السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ايوا الحمد لله تكونوا بخير. اليوم تتواجدوا في مدينة انزكان. déjà صورنا هذا المحل ديال خويا حسن panneaux افولكي. اليوم جاب سلعه جديده، جاب موديلات جداد. ديما عنده ال qualité. كل سيمانه البنات العيالات كاين شكيلات عند السي حسن. اليوم زرت المحل ديالو وعجبني فيه بزاف المنتوجات، شي حاجة qualité. البنات كيفاش تشوفوا البنات السي حسن؟ بنسولك اخويا حسن، هو هذا هو شفتو فاش اخويا السلام عليكم، الاخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يكبر بكم، بارك الله فيكم. معنا هاد الساعة deux pièces mousseline، حاجة زوينه، حاجة نقيه، حاجة اللهم بارك، شي حاجة اللي هي تتبشر بالخير. الحمد لله. شوفوا معنا هاد الزواق هادي كتسمى كطفيل، الخدمة ديال المعلم، فيها اليد والعقيق. شتي اللهم بارك كي دايرة ومخدومه بموسلين من تحت. ها هي ال dégradé ديالو بالموسلين من تحت، شتيها؟ هادو الاخوان حاجة زوينه، حاجة فصاله يلا طلعت ان شاء الله، وحاجه زوينه، شتيها اللهم بارك. نجيو للثانيه هكا بحال هاد الشكل هذا، عاوتاني نفس ال design ولكن هذه مختلفه، هاد الزواقه مختلفة على هادي. شتيها كي دايره؟ قرب ليها سيدي باش تشوفها. شتيها؟ هادي تيقول لها الخدمة ديال كاترفيل، حاجة زوينه. هادي تيقول لها ال huit، الخدمة ديال ال huit حتى هي مخدومة بموسلين، باللون تاع موسلين تاع لتحت. شتيها؟ حاجة زوينه، هي مخدومة شي حاجة ناضيه. نجيو لهاد الخضر، هاد الخضر ملكي عاوتاني مفتوح. شتيها؟ هادي تيقول لها الزواقه الطرز كاترفيل، ها هي الطرز كاترفيل ان شاء الله، مخدومة بالطرز. هنا تيكون الطرز في هاد الوسط شتيه، وهنا تيكون فيه كاترفيل والعقيق، ومخدومه بموسلين حتى هي حاجه. وكاينه بحال هكا عاوتاني، تجي معايا بحال هكا، كاينه بحال هادي ثوب مخطط، مخدومة عاوتاني زواقه فيها الطرز وكاترفيل، حاجة زوينه، حاجة مليحة وحاجه نقية. عندنا عاوتاني جوهره مخططه، جوهره محنشه، كاينه في المحل الثاني، اجي تشوفها معايا حتى هي تتعطي المنظر. كاين هاد les modèles حتى هو بحال هاد الشكل هذا، شتي حاجة زوينه، خدمة ديال المعلم وفيها سميتو. شتيها كي تطلع مخدومه، تطلع حاجة زوينة وحاجه نقية. انت قرب لها الزواقه باش تشوفها، شتيها؟ حاجة qualité، شي حاجة زوينه. اجي معايا باش تشوف الجوهرة عاوتاني. كاين عندنا الجوهرة تيقولوا ليها هذه جوهره محنشه، شتيها؟ مخدومة حاجة زوينه، شتيها؟ شي حاجة qualité وشي حاجة زوينه. عندنا هذه عاوتاني، ها هما اللوينات ديالها باش يشوفوهم الاخوان ديالنا، يشوفوا اللوان ديالها باش في هذا اللوين هكا، وفي هذا اللوين هذا ها هو، في هذا ال rose، وفيها الشيبي ديالها ها هو. ونضوروا لهاد الجهة اخرى نشوفوا بحال هاد الشكيلات عاوتاني، هاد اللوينات ديال النص طوق نتاعها بكاترفيل، تيقول لها هادي زواقه رجل حمامه، هادي هي زواقه رجل حمامه. وعندنا هادي بالتاج ها هي شتيها، وكاينه هادي عاوتاني راه شفناها، وكاينه التليجه بحال هكا، التليجه بحال هاد الشكل هذا شتيها، مخدومة بال crêpe simple ومخدومه بالتليجه ها هي شتيها كي تطلع حاجة زوينه. وكاين بحال هكا الاخوان تاعنا عاوتاني، شتيه تتسمى بثوب مخطط كاترفيل، شتيها ها هي. واللي بغى شي حاجة عندنا هنايا راه نصوروا ليه ال panneau ويشوف ال drapeau ديال ال panneau، فيه النمرة ديال التليفون، فيه السمية افولكي حسن، مدينة انزكان، جناح 1. وغنصوروا لكم بال panneau ان شاء الله وتشوفوه معنا. مرحبا بكم باش نصوروا ال panneau وتشوفوه شي حاجة راه ثمن مناسب. شكرا لك اخويا حسن، بارك الله عليك، هادشي اللي عندك هادشي زوين. الله يكبر بك. ولا كمل عليك بالخير، الله يسخر لك الامور. هذا جناح 1 معروف بالخياطه، واللي بغى شي حاجة مرحبا به ان شاء الله، ديما جديد عندنا ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا بكم الاخوان. بارك الله عليك. مرحبا بكم عندنا. بارك الله عليك اخويا حسن. الله يحفظك.